ها هو من بعد ما استفنا الصابلي درنا وحده على وحده كيف كتشوفوا. ذوبت الشكلاط كالا ها هو على نار مهيله. غنبدا نزين دابا الصابلي الشكل الاول غادي نزينو. غنغطس النص ديال الصابلي وغادي نحطو فوق الاخرى باش غادي يثبت يلصق بحال هذا الشكل. غنتبعو نفس العمليه سنكملو كلشي صابلي اللي عندنا بحال هذا الشكل. نغطسو غير النص هو راه كيثبت عليه وكيلصق بحال هذا الشكل. شكون كنكملوا مزيان كاع اللي عندنا. غنخليه كينشف. اللي كينشف صابلي ديالنا كندهنوه الجهه اللي بقات لينا بلا شكلاط كندهنوها بالعسل وكنزينوها باللوز كونكاسي. غنزينو بهاد الفاني راه كيتباع عند داك من المواد ديال الحلويات كنحطوه بحال هذا الشكل قبل ما ينشف لينا الشكلاط بهذا الشكل. فكنكملوا الكميه كاع اللي عندنا ديال الصابلي. هذا الشكل اللي هو التزيين ديال الشكل الاول. كمل معكم هذا الشكل الاول. غندوز معكم التزيين ديال الشكل الثاني. غنزينو بالموتي ديال الشكلاط بالاسود. غنبقى نفس العمليه. هاد السكر نص ونحطوها مع اختار هذا الشكل. بزاف ديال البنات كيقولوا لي كيفاش كديري هذا الشكل. انا كندوب الشكلاط غير في زلافه على نار مهيله باش كيولي سائل. ما كنزيد ليه لا زيت لا حتى شي حاجه. صافي كندوبو على نار مهيله وكنبدا نخلط فيه مزيان بالمعلقه باش كيولي عندي سائل كيف كتشوفوا البنات. ما فيه لا زيت لا حتى شي حاجه غير نار مهيله فوق حمام مائي. نكملو بحال هذا الشكل. سنكملو كاع الكميه اللي عندنا وراه دغيا غادي ينشف. نكمل معكم التتمه ديال البنات. غادي ندير معكم التزيين الثاني ديال الصابلي. زين ديال الشكل الثاني والثالث والرابع. هي عندنا التعليكه كندير فيها كاس ديال العسل و14 شكلاطه بيضاء وشويه النكهه ديال الناطا صافي. واللي بغى يدير الكليكوز والناباج يديرهم. انا بعض المرات كنديرهم بعض المرات ما كنديرهمش. فكاسرونه كنديروا كاس ديال العسل كيغلي واحد 3 الغليات كنطفيو عليه. كنرميو ديك 14 قطعه ديال الشكلاط ابيض كنحركوه مزيان حتى كينسجم معاه. من بعد كنزيدوا ليه شويه ديال النكهه ديال الناطا باش خدمنا الصابلي. كنضيفو فيه وكنخلطو مزيان حتى كنحصلوا عليها بحال هذا الشكل كما كيف كتشوفوا البنات. يا باش غادي نلصق الصابلي العسل باش غنلصق اللوز كونكاسي. ها هو اللوز. كنشري ربعه ديال اللوز كنفسخها في الماء طيب كنقيها كنشفها كنطحنها في الروبو كتخرج بحال هذا الشكل. كنديرها في اللاطه كندخلها للفران كنسرحها في اللاطه كندخلها للفران كنبقى مره نحركها حتى كنحصل على هذا الشكل حتى كيتحمر. والشكلاط خدمت بهاد لي موتيف. خدمت بهذا غنخدم به القلب ها هو وهذا غنخدم به الدائري وهذا غنخدم به المربع. ها هما كيف كتشوفوا البنات هما هذا الشكل. ها هما غنخدم به الدائري هذا غنخدم به المربع وهذا البيض غنخدم به ديال القلب. ندوزو الطريقه. كندير واحد شويه ديال التعليكه بحال هذا الشكل. نحط فوق منها قطعه نتمنى يبان لكم. ندير القطعه الثانيه بحال هذا الشكل. ندير الثالثه ندير معكم الثالثه
ندير الدائريه، نلصق مع اختها. انا كنلصق صابلي ما كنديروش طربي. هنا معكم الثانيه، الثالثه، نلصق وحده مع اختها. على هذا الشكل تنكملوا الكميه اللي عندنا كامله. نديروا مربع بهذا الشكل. نتمنى البنات يكون واضح ليكم، راه ساهله الصابلي، راه كيجي زوين صراحه. اللي ذاقو كيعجبو بهذاك الكوك اللي كندير فيه محمر، كيعطي واحد النكهه زوينه. داك الفلون كراميل تا هو كيعطيه اللون، كيتحمر كيجي لون موحد بحال هذا الشكل. كملوا الكميه اللي عندنا كامله بحال هذا الشكل. كنشد موتيف ديال الشكلاط، ندير شي تاليكه وكنحطها على هذا الشكل. هي راه كتبري وكتلصق على هذا الشكل. ناخذ هذا الموتيف ديال الشكلاط الابيض ونحطوه على القلب. كنا تنكملوا الكميه ديالنا، ساهل وسريع، راه غير تكملوه. مبغاش يدير الكميه كامله، يدير غير نص الكميه ديال العجين. ناخذ ثاني هذا المربع نحطو فوق منه هذا الموتيف بحال هذا الشكل. من هنا غنديروا اللوز كونكاس. بنفس التعليقه نلصقوا هذا الموتيف بحال هذا الشكل. ندوزو نديرو التزيين النهائي ديال الصابلي ديالنا. ناخذوا العسل، ها هو كيف كتشوفوا البنات سخنته شويه، كندهن بهذه الطريقه بالشيته العسل، وكنجيب هنا وكندير اللوز بحال هذا الشكل. عاود معكم واحده اخرى. بحال هذا الشكل البنات. ديروا ديال القلب، اللي بغات تخدم بكاوكاو تخدم بكاوكاو، تفسخوا تحمروا في الفران وتغرمشوا. انا ما كنخدمش بيه، كنخدم دائما باللوز باش ما بقى صابلي باللوز كيبقى زوين، باش ما بقى مده طويله. هاد الصابلي يمكن لكم تحتفظوا به حتى شهر كامل، ما كيطرى والو، ما كيتغير لي لا مذاق لا حتى شي حاجه. واخا في الثلاجه واخا خارج الثلاجه، غير نغطيوه مزيان نحتفظوا به. وإلا خفتو يبرد لكم غير غطيوه بالسلوفان وديروا معاه واحد الطرف ديال السكر وغطيوه السطل مزيان صافي، وبقاو مره هزوا منه وسدوه. داكشي اللي كندير به انايا
ما عمر الحلوى خسرات ليا. ندهنو هادي بحال هكا ولا بشيته صغيره نديرها بحال هاد الشكل حتى هي. وهنا غادي نعمرها بشي حاجه هنا ضروري باش تعمر. بهذا الشكل البنات. نتمنى يكون واضح ليكم، نتمنى نكون وصلت لكم الفكره. انا غادي نمشي على هاد الطريقه حتى نكمل جميع الصابلي اللي عندي، نكمل وندوزو للتقديم النهائي ديال الصابلي ديالنا. دابا البنات غادي ندوز للتزيين ديال الشكل الاول اللي درت ليه الشوكولاط الابيض اللي نزينو باللوز. من بعد غنسخن الشوكولاط ابيض وغادي ندير به خطوط فوق الصابلي ديالنا. نتمنى يكون كيبان لكم. ندهنو بحال هكا بشيته صغيره العسل بحال هاد الشكل اللي يبان لكم. انا كندرج باليد بهاد الشكل. ندوزو في اللوز بحال هاد الشكل. نتوما البنات هو الشكل الاول اللي كنت درت بالشوكولاط ابيض. دار ما لصقتوش بالتعليكه، لاصقه بالشوكولاط من التحت راه ما فيه الشوكولاط كيف وضحت لكم في الفيديو. بقاو متبعين على هذا الشكل حتى نكمل كلشي الكميه اللي عندي. وكيف قلت لكم غندير ليه خطوط ديال الشوكولاط باش نكمل ليه التزيين ديال التزيين النهائي. من بعد غندوزو للطبق النهائي ديال الاشكال ديالنا بالربعه اللي صايبت قدامكم. والبنات نتمنى يكون واضح، باقي ما كانش باين على هذا الشكل. ها هو هو البنات. نتمنى يكون واضح. هو ديال القلب مربع، هو الدائري. انا غنتبع نكمل الكميه اللي عندي ونرجعوا للطبق النهائي. ها هو الطبق ديال الصابلي ديالنا، الطبق النهائي ديالو. ها هو كيف كتشوفوا البنات كيف جا، كيف زيناه، كيف شفتوا معايا زينته. هو مزيان باللوز كيف كتشوفوا. هاد الصابلي كنهديه للبنت الخاله ديالي اللي كاينه في الديار الهولنديه. مسكينه في كل صيف كتجي كتشري المراشم، كنقول لها سيري ترسل لك المقادير وباقي ما كتابش نرسلهم ليها. جات الفرصه في هذا الفيديو باش تفرج فيه ان شاء الله وتاخذ المقادير وتشوف الطريقه ان شاء الله. نتمنى البنات تبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل هو جديد ان شاء الله. والى وصفه قادمه باذن الله. الى اللقاء.